إذا تحجون على الدشداشة مالتي ترى ما أسمح لكم. أني أبقى عراقية وأفتخر بالدشداشة العراقية، أريح شي بالحياة ممكن تشوفه بحياتك، ويعني يعني أحبها، أرتاح لها. صح شي تضوج بين هذني، مع ذلك أحبهن جديد، صرت أحبهن يعني. المهم تسألون عن المكياج طبعا، وأنا ما شاء الله يعني ما أعرف ليش تسألون، أنتوا شفتوا الفشل اللي بالفيديو بس باعوا. عاد أحكي لكم عن هالشغلتين. هذا ريميل أعتقد يشتلفظ، وهذا بصراحة ما أعرف شنو الماركة، جولدن روز. حلو، اي جولدن روز. باعوا. هذا جبته من بيم، اللي عايش ببيم يعرف شنو بيم. جبته فلسين كلش رخيص، وهذا جبته غالي. حلو. هذا الزهري يخبل ويرفع ويملي العين الرموش أكثر من هذا، يعني هذا عبارة عن هواء، ما حبيته أبدا وعلى الفاضي. خل أراويكم. ما في، يمكن دائما المنتجات الرخيصة أحسها أحسن من الغالية. يعني أنا كنت دائما أسترخص، يعني دائما أجيب الأشياء رخيصة، لأن أقول أنا ما أستخدم المكياج، يعني إذا خلص إكسباير أنا أكون مستخدمته مرة مرتين ثلاثة فقط، يعني بالأيام اللي تكون عندي حفلات أو جامعات أو شيء. شو اسمه، خلي أسوي لكم إياه هنا. واو، حلو. بعد تحسون أكو لون طبعا على الرموش تبين أكثر. خل أراويكم هاي البنية. طبعا هاي البنية جبتها جديد أجدد، يعني هاي قديمة كلش، هاي أجدد منها، يعني جايبتها صار لي يمكن شهرين عندي إياها. باعوا ولا تسوي راح أضغط. باعوا. شايفين الفرق؟ حتى الزهرية عندي ما تنكت، البنية تنكت، يعني شي توقع أشياء سودة، يعني من تحك عينك بالغلط مثلا، أو بعد فترة هيك تبلش ينزل يعني الزهرية أحسن. فأي واحد ينزل التركي يروح البيم ويجيبه من عنده. طبعا ما راح تلقون هاي زهرية، راح تلقون العلب سودة اسمها جولدن روز، بس أعتقد أكو موجود منها بالعراق، هيك تكون شكلها هاي الإشارة. أنصحكم بيها، لأنه أنا صار لي سنين أستخدم صراحة من عندها، مو بس هاي اللون الزهري، هم العلب السوداء من بيم أجيبهن، أريح شي. وإذا تعرفون مثلا ماركات زينة يعني بيها خير، لأنه أنا أكثر مرة أشتري وما أستفاد من الماركات، فأنصحوني يعني. وإن شاء الله نحاول سوا نضبط مكياجي إن شاء الله يوم من الأيام هيجي، وأسوي شي حلو. إنه خلاص راح أصير 26 حتى بجسمه واقي شمس ما أعرف أحط.